رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد. رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد. شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد. شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد.